لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قرأنا هذا الحديث على فضيلة الشيخ المحدث الجليل المدافع عن الإسلام والدين، مولانا حبيب الله القاسمي شتم البوري، حفظه الله تعالى وأكرمه في الدارين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: أخبرنا فضيلة الشيخ مولانا عبد الحق الأعظمي قال: أخبرنا شيخ الإسلام مولانا حسين أحمد المدني قال: أخبرنا شيخ الهند مولانا محمود حسن الديوبندي عن الشيخين الجليلين الكريمين شيخ العلامة قاسم العلوم والخيرات مولانا محمد قاسم النانوتبي، وشيخ العلامة الفقيه العصر نشيد أحمد الجنجوهي، وهما يرويان عن العارف بالله شيخ عبد الغني بن أبي سعيد المجددي قال: أخبرنا فضيلة الشيخ أبو سليمان محمد إسحاق العمري الدهلوي ثم مكي قال: أخبرنا سراج الهند الشيخ عبد العزيز الدهلوي قال: أخبرنا مسند الهند قطب الدين أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال: أخبرنا الشيخ المحدث أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال: حدثنا شهاب الدين إبراهيم بن حسن الكردي قال: قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال: أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس المنشاوي قال: أخبرنا محمد أحمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد الأنصاري قال: قرأت على الشيخ الحافظ الحجة أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب عن الشيخ السراج الحسين المبارك عن الشيخ عبد الأول بن عيسى الحرمي عن الشيخ عبد الرحمن بن مظفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن الإمام الجليل الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمهم الله تعالى. اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم، آمين يا رب العالمين. باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس والعدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال: حدثنا أحمد بن وشكابة قال: حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الحمد